صحة فطورك. ميليسا، صحة فطورك. ساره، صحة فطورك. الا remarquيتو وقولوا لي البنات، tata انت راكي كبيرة علينا، تقدري يعني تستشوروك. الا شتي باللي الا remarquيتي في دموع الوليه، المراة بكري كانت لازم تتاقلم لكاع واش يصرى لها، ماشي كيما دوكا. بكري كانت ما عندناش الجرأة، يعني ال courage اللي عندهم نسائنا اليوم. C'est ça, c'est vrai. صح ولا لا؟ لا. C'est vrai. Oui, c'est vrai. في الحلقة اليوم تاع مليكة شفناها انها تاقلمت بعد ما باباها قمر بها. مليكة البنات est une femme اللي نارت يتيمه، باباها يماها ماتت بكري، وباباها كان عنده une addiction au jeu، addiction تاع القمار. إيه، كيفاش يقولوا addiction؟ المهم addiction تاع القمار. إدمان. كان عنده ادمان، تما الحق وين حتى باعها هي لانه كان مدمن. ومن بعد كان قادرة تهرب مليكة، ولا كان قادرة elle se révolte، ولا لو كان وحده فينا. لانه كان مدمن، ومن بعد كان قادرة تهرب مليكة، ولا كان قادرة elle se révolte، ولا لو كان وحده فينا تاع اليوم ما تقبلش هذاك الشيء. Impossible. كيفاش بابا يدير لي هذاك؟ واش عندها غير اب، غير الاب تاعها. و c'est une femme نيه، ماشي مراة يعني اللي تلقاها واعرة وت défendre على روحها بزاف. يعني تشوفوا بلي c'est les situations وحياتها اللي راح تعمرها باش تقدر تولي défendre. راح تجيها حاجة في حياتها اللي راح تولي une lionne مليكه. Elle avait pas le choix. Elle avait pas le choix، وتاقلمت مع هذاك الشيء، حتى وجاكوار tata كان معيشها خير من كيفاش كان معيشها باباها. وتاقلمت مع هذاك الشيء وقالت بلي هذا مكتوب الله وهذا رضيت الوالدين، parce que مليكة الى حد الان ça va، elle est stable encore. يعني بدا وين بداو يصراو لها هذوك المشاكل. بصح لو كان الاب تاعها كان اب صح، ما يصراولهاش هذوك المشاكل. نعم، هي رضاتو alors qu'il l'a sacrifiée، وما كانش على بالها. كان عرفت بلي باباها دار لها هكذا كي رجع لها السيد ذهب يماها. T'imagines شغل. نعم OK، وهي دارت في بالها انا رضايه الوالدين والمكتوب. والانسه تاع بكري كانوا Comme elle était sage. النساء تاع بكري كانوا مساكن الصبار بزاف، كانوا يقبلوا بزاف. صح، انت يا تاني tata. ايه، انا تاني. انت يا تاني tata، ياك كنتوا لازم على جال ولادنا تحملي كلش. شوفي على جال الدنيا هذه. الوالدين، على جال بصح حتى على جال الوالدين، على جال الاولاد، على جال هضره تاع الناس، على جال le droit à dire non ولا حتى ورده جارتها مازال ما اكتشفتوش القصة تاع ورده. يا حليل ورده جارتها، وصح مسكينه، تقول لها انت au moins هذا معيشك مليح، حتى ولو كان ما كانش علم، ما كانش، ما كنتيش حابة. même هي صرات لها.